هذا الغسول هاوليك تاع البندق noisette هاي ليك و anti-acné. الناس ثاني اللي عندهم l'acné هذا بزاف مليح ليكم parce que طبيعي وصفر، فيه ما فيه لا سيليكون لا sulfate لا بارابين، بزاف بزاف هايل، نحبو الرغوه تاعو هايلة وريحته بزاف هايلة. وزيد واش السعر تاعو ثانيك بزاف هايل، هذا تصيبوه في les cosmétiques راهو partout. اكيد لازم نرطبوا البشرة تاعنا. هايليك انني حندير لك كريمة النهار تاعهم تاع Dermoactive، ريحتها شحال شابه، كنت هدرت لكم déjà عليها ثاني، هايلة ريحتها تهبل صراحة. انا راني معجبه بالخدمة تاع Dermoactive مؤخرا، que ce soit ال packaging لو خدمين عليه ولا الداخل ال produit هايل هايل هايل.